قالوا شكو جمعة خير قلنا الفرح مرضينا اليوم انولد مهدينا. قالوا شكو جمعة خير قالوا ما عاجز ما الصير وش قد عمرها سنينه قلنا احنا منتظرينه. قالوا ما عاجز ما الصير. على ضي الشموع اجلس وي حبيبي اغازل بالدعاء وانظر بين الاثنين. اذا شعبان اقول يسألني رجب وين عشق هاي السنين وزعت على شهرين. مواسم للدعاء هاي شهور الافراح إله الحب يقول اسمي طمئن أرواح. يا هل عاشق تعال وارسم شوقك جناح. رجب شهر الأمير طه شهر شعبان. خليني عالغيمة أعبر مسافاتي واوصل ومد ايدي للزهرة مولاتي ونبارك الليلة مولود ساداتي. دولة عشق عمري وافتح سفاراتي وافتح سفاراتي. محمد الباقر أجمل عباراتي والهادي ميلاده سر ابتهاجاتي. لمحمد الجواد ضحكت جراحاتي شهر الفرح واجب أهجرها دمعاتي أهجرها دمعاتي. روحي كالحمامة طارت بسلامة وانا قلبي شجرة يعلن بغرامة. يا رجب اشوفك كلك ابتسامة اعترف عشقتك عاشق وهيامة. هايم بفرحتي تارك الملامة مبعث النبوة للفرح علامة. مولد الصمودة مولد الكرامة واحلى هالليالي مولد الإمامة. شايل على رموشي أسرار الهوى أتغازل بشعبان عاشق والضوى. شايل على رموشي أسرار الهوى أتغازل بشعبان عاشق والضوى. مولد أبو الأكبر خلى الفرح يكبر يا صاحبي نسغار شمعة وعشق أخضر. دلالي هالليل من شوق ارتوى يا روحي هالليلة أفراح وسهر. مولد أبو الغيرة عباس القمر يا روحي هالليلة أفراح وسهر. مولد أبو الغيرة عباس القمر بيا هو العالي ومولد الغالي هالفرحة تحلالي عشق شغل بالي. صار المهد رايد واشتاق النهار. يا ابو الاكبر اجل اكبر تغانينا تفوح بجوري والعنبر بساتينا. جماله والبشر صارت مجانينا عاشق وصوت اعتله يا علي الاكبر هلا بالعشق قلبي ابتله والسهر طاب وحلا. يناغي لي هوى العذر وناغي له طفح شوقي بعشق ليلة والف ليلة. قمرنا بالفرح يضوي وضوي له. قال الله في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته إن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. وفي قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من جاءكم خاطبا وارتضيتم دينه وخلقه فزوجوه.
خواننا ابو نعمان اليوم احنا جايين ويا الفتله. هذا الشاب شو اسمه؟ شو اسمه شاب؟ زيد زهير عبد زيد، خلق واخلاق واسره محترمه، بس احنا نطالبه بصلاه، يلتزم بالصلاه لان عمود الدين. هذا الحديث مو بس أنا اختم حديثي بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: الزواج سنتي فمن رغب عن سنتي ليس مني. خواننا ابو نعمان اليوم السادات المشايخ الوجوه الكريمه الاساتذه الكل جاي اليوم ويا من ويا الفتله لطلب ايد كلمتكم على سنه الله ورسوله. ان شاء الله ندعو لهم بالخير والبركه والتوفيق والذريه الصالحه ان شاء الله الطرفين. اكتفي بهذا القدر من الكلام واستغفر لكم، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد واله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الخال هم خواننا واحنا خواننا من زمان ابائنا واجدادنا على المستوى نحن نعرف. اولا هم ناس اصحاب خلق واصحاب مبدا واصحاب دين، وناس ما طلعت منهم المزينه. سنين احنا وياهم، احنا هسه عندنا احفاد من عندهم، هم عندهم احفاد من عندنا. الجماعه هسه نناسبهم، فان شاء الله هم خير لذلك، والنعم منهم وطيبين وجاويد ما بهم اي قصور ان شاء الله. وفيكم البركه بحضوركم، ونشكركم على هذا الحضور الكريم. الله يحفظك. تفضل. ابو شخير ولو احنا هم تفضلوا العيد كلكم كنتوا بهالديره. اي هم قلت لك احنا بعد من زمان اجدادنا. لوبه هرم واحد. اي كلنا احنا واحد. سيدنا مولاي اشربوا ان شاء الله على الخير والبركه ان شاء الله. احنا نرخصكم ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم. اكو حديث الامام الحسن عليه السلام يقول: جاء رجل اعرابي قال له عندي بنت المن ازوجها؟ قال له زوجها من تقي، ان احبها اكرمها وان كرهها ما يضرها يعطيها مويلات. اللهم كفنا شر الثاني. اهلا وسهلا بالساده حضور والمشايخ الكرام، حسبة علال بن نعمان وال بن نعمان الموجودين، الله يحفظهم، اخوتنا واهلنا. اليوم ذولا خواننا واهلنا، احنا ماكو فرق ان شاء الله، كل احنا واحد. وقبل ما نرخصكم هم اكو فالسالفه صغيره شويه بدي اسولف لكم. يقولون قبل الايام انه المهر مال المراه صار غالي، كلش غالي. فاكو اثنين صدقان يدورون على ابهاتهم ميتين ويدورون على نسوان، فمنين ما يروحون غالي. فقال له الفكره ليش ما اخذ امك وانت تاخذ امك؟ قال والله خوش فكره زينه. المهم فاتفقوا وراحوا للنسوان. هسه هاي المراه عمرها 35، من يجي واحد عمره 17 يتكيف. وافق النسوان طبوا على القاضي. قالوا مش قد الغايب والحاضر؟ قالوا احنا ما عندنا حاضر وغايب، احنا بوم. هسه ان شاء الله احنا بوم، احنا اهل ان شاء الله واحد. الله يحفظكم واهلا وسهلا بكم ومرخوصين. نعم نعم يا يومية. شربوا باركم. شربوا خاله بعد رخصات. هاي نعمانيه ترى بالحب والصون عندكم. والنعم. ان شاء الله. الله. والله اجدادي واباي وياه ولا حد سيد بتعرضك الوالد تشرب بتعرضك الوالد. يا اهلا وسهلا. شربوا غالي. يا اهلا وسهلا. اهم شيء عمك. شكر لعمامك، شكر من السيد. على الخير وعلى البركه بيدنا.
تمام ان شاء الله. واحد سبع صناديق صارت انواع المشهر سيد صلاح خير والبركه ان شاء الله يا وليدي. خير والبركه ان شاء الله. محمد وعلي خير والبركه. انا يمكن اهمدك يوم اللي في لهم يوم اللي في مال لا ابوي، في مال لا. حبيب قلبي الجزائر بالتوفيق ان شاء الله. توفيق ترى ناس هواي ما جت ترى زيارات حج زهير بالخير والبركه ان شاء الله. الشوف يلا ربي يحفظك ويسلمك يا اخي العزيز، الله يعزك بالخدمه. والعمامي جيبن مشكورين. أربعة هذا نبيل الزفل يجون هسه. نبيل اسد وحق روح ابين، حق روح ابين اللي سهل نبيل اسد ساعه بال 3 الا 10. جيب هاي تعال كيان. قال لي والله ما شاء الله. الله يسلمك.